بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا رحمن يا رازق الإنس والجن، يا غني يا مغني يا رازق الإنس والجن، يا رحيم يا كريم يا رازق الإنس والجن. سبحان الخالق الرزاق. يا ملك يا مالك يا رازق الإنس والجن، يا خالق يا بارئ يا رازق الإنس والجن، يا عزيز يا جبار يا رازق الإنس والجن. سبحان الخالق الرزاق. يا قديم يا عظيم يا رازق الإنس والجن، يا قدوس يا سلام يا رازق الإنس والجن، يا وهاب يا تواب يا رازق الإنس والجن. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
سبحان الخالق الرزاق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحان الخالق الرزاق ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الخالق الرزاق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان الخالق الرزاق ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز سبحان الخالق الرزاق الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن
لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الخالق الرزاق. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حل المشكلات، يا الله يا حل المشكلات، يا الله يا حل المشكلات، يا الله يا حل المشكلات. يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير. يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. يا رحمن يا شافي الأمراض، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا رحمن يا شافي الأمراض. يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا دافع النقم يا شافع السقم، يا دافع النقم يا شافي السقم، يا دافع النقم يا شافي السقم، يا دافع النقم يا شافي السقم. يا بارئ النسم يا سابغ النعم، يا بارئ النسم يا سابغ النعم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الرب من المربوبين، حسبي الرب من المربوبين، حسبي الرب من المربوبين، حسبي الرب من المربوبين. حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله الواحد الأحد، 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 سبحان الله أبد الأبد. هو الملك القدوس السلام، هو الملك القدوس السلام. هو الله الخالق البارئ المصور،
هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عفو يا غفور يا قاضي الحاجات، يا مجير يا منير يا قاضي الحاجات، يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات، يا نفاح يا مرتاح يا قاضي الحاجات، يا مفتح الأبواب يا قاضي الحاجات، يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات، يا قاضي يا عادل يا قاضي الحاجات، يا ملك يا قدوس يا قاضي الحاجات، يا ملك يا قدوس يا قاضي الحاجات، يا فاصل يا واصل يا قاضي الحاجات، يا مهلك يا منتقم يا قاضي الحاجات. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رازق البشر والدواب، يا رحمن يا رحمن يا رازق البشر والدواب، يا رازق الطفل الصغير، يا رحيم يا رحمن، يا رازق البشر والدواب، يا حنان يا منان، يا رازق البشر والدواب، يا باعث يا وارث،
يا رازق البشر والدواب، يا رازق الطفل الصغير، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين. السلام على الحسن والحسين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شافي كل مريض، يا عليم يا حليم يا كريم يا من أزال الأمراض، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا من أزال الأمراض، يا شافي كل مريض، يا خالق يا بارئ يا مصور يا من أزال الأمراض، يا ملك يا قدوس يا سلام يا من أزال الأمراض، يا فاصل يا واصل يا عادل يا من أزال الأمراض، يا شافي كل مريض، يا ودود يا محمود يا معبود يا من أزال الأمراض، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا من أزال الأمراض. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي كل مريض، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين.
أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا شافي كل مريض أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا شافي كل مريض حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الحمد لله الذي يحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. يا شافي كل مريض اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر.